السلام عليكم. عندنا اليوم طاجين الزيتون ب roulé الدجاج من قناة حلويات سهلة وسريعة أم لينا. في la cocotte لوحي بصلة متوسطة مرحية رقيق، morceau تاع دجاج، ثوم مهرس، زيت وشوية سمن، ملح وفلفل كحل. قليهم مليح ومن بعد لوحي لهم زرودية مقطعة، ثاني زيدي قليها مدة، ومن بعد لوحي لها زيتون خضر بعد ما تكوني نقعتيه طبعا نحيتيلو هذيك الملوحة، مع راس الحانوت، كمون، كزبر، وخليهم يتقلاو bien، ومن بعد مرقي وخليها طيب. كي طيب المرقة تاعك لوحي لها شوية كزبر ومعدنوس مقطعين. لل roulé نسحقو نص صدر تاع دجاج، كزبر مقطع، بيضة، بصلة صغيرة، ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، كزبر، عكري وفلفل احمر حار، ثوم مهرس، زيتون خضر حبات برك. ارحيهم مليح مع بعضهم في الروبو، ومن بعد فرغيهم في صحن، زيدي لهم زوج مغارف كبار chapelure، دخليهم مليح، ومن بعد بداي شكلي ال roulé تاعك. حطي قطعة ورق ألومنيوم وقطعة ورق طهي وادهنيه بالزيت وفرشي عليه نص كمية نتاع هذاك الدجاج. شكليه مستطيل ويكون سمك ماهوش رقيق بزاف وماهوش خشين. ديري عليه فرماج شرائح، ما تلحقيش للجوانب باه ما يخرجلكش الفرماج، وبداي روليه بشوية. روليه بورق الطهي هو الاول، ومن بعد زيدي الورق الالومنيوم وسكريه مليح على الجوانب، دوري كل وحده عكس الاخرى. حطيه في كسكاس يكون الماء غالي، خليه يفور واحد 45 دقيقة هكذاك مغطي طبعا. كي يطيب ال roulé تاعك ما تفتحيهش direct، خليه حتى يبرد شوية، ومن بعد رمديه في فرينه، ومن بعد البيض، ومن بعد chapelure، وحمريه شوية في الزيت وقطعيه وقدميه. قدميه مع المرق تاعو مع رشه تاع كزبر مقطع طبعا. ال roulé بنين والمرقه بنينه. يعطيك الصحة صاحبه الوصفة. نلتقي في فيديو اخرى باذن الله.